شكون هو المكمل الغذائي اللي ممكن يطلع ليا الفورمة بالزربه ولا يوصل للنتيجة اللي بغيت بالزربه بلا ما نتعذب، بلا ما نتكرفس؟ الجواب هو والله ما كاين، والله ما غتلقاه. حيت باش نجيك من الاخر، اللي كيمشي مع هاد التفكير هذا ولا مع هاد الشيء هذا غلط لواحد الدرجة ما يتصورهاش. ما كاينش شي مكمل اللي غيوصل لك النتيجة دغيا. المكمل تيبقى مكمل، غير من سميتو باين، تيجي من مور الماكلة ومن مور l'entraînement. الاسس ديال هاد الرياضة هادي l'entraînement والماكله والراحة مع ال cardio، تجمع بزاف ديال الحوايج باش كتلقى النتيجة اللي بغيتي. المكملات تيبقاو مكملات في حاله ما قديتش تكمل العناصر الغذائية اللي خاصك من الماكلة الطبيعيه. هادشي علاش كيتسمى مكمل. اما باش تسنى مكمل اللي غيطلع ليا فورمه دغيا، مكمل اللي غادي يهبط ليا ال fat ويطلع ليا ال muscle دغيا، داكشي راه ما كاينش، داكشي راه غير ما كاينش من الاخر، بلا ما نزيدو نطولو فيه. اللي بغى يوصل للفورمه، بغيتي فورمه، بغيتي تقاد الجسم ديالك، بغيتي تقاد صحتك، صبر واستمر عليها وضرب عليها شوية ديال التماره. الا بغيتيها تبقى لك وتبنيها، ضرب عليها تماره. ما كاينش شي حاجة كتجي غير هكاك. الا بغيتيها سهلة راه ما غتلقاهاش من الاخر. الا كنتي مستعد تضحي وتصبر راه غادي تلقاها. هذا ال message اللي بغيت نوصل، حيت كنشوف بزاف ديال الناس كيسولوا على بحال هادشي هذا، surtout ما عرفتش واش غير ملي كيقرب الصيف زعما تيبغيو يوجدوا الفورمة ديال البحر ولا ما فهمتش. ولكن على العموم ديك الهضرة خاويه، حيت الا مشيتي مع داك الطريق غادي تجيبها غير في راسك، ما تلقاش نتيجة في الاخر غتجيبها في راسك، لا في جيبك ولا في صحتك ولا في كلشي. اللهم الا بغيتي تبني فورمه اللي تبقى معاك، تبني صحتك، حيت كتبنيها في الاخر ليك انت، ماشي باش تبان على شي واحد ولا باش تبان قدام الناس ولا باش تبان في البحر ولا ما عندها حتى شي معنى. بنيها لراسك، حيت راه هي اللي غتوقف معاك حياتك كاملة، ماشي داك الناس اللي كتوجدها على ودهم باش يشوفوك يقولوا اه واو. ولا الا كان هذا هو الفكر ديالك من هذه الرياضة هذه، اصلا راك غلط من الاول. الا كنتي داخل هذه الرياضة غير باش الناس يشوفوك، ما بلانش. عاد راجع حساباتك، دخل لهاد الرياضة ولا الرياضة بصفة عامة ولا ال musculation ولا باش تقاد الجسم ديالك، سواء ولاد سواء البنات، قادو راسك على هو الاول، قاد راسك هو الاول. انت تكوني راضي على راسك، انت تكون راضي على راسك، عاد ديك الساعات هاد الاخر ما تقدر تكون مثال ناس اخرين واه يبغيو يديروا بحالك، واخا هادي مزيانه. ولكن باش تكون الغاية ديالك هي انك تبان قدام عباد الله ولا تبان على الناس، ما بلانش. المهم باش ما نطولوش، اللي بغى فورمه يخدم عليها ويصبر عليها، تريني، l'entraînement ديالك تكون جديه، l'entraînement ديال بصح ماشي ديال التفليه، الماكلة ديالك تكون نقية وتداوم عليها، ماشي شهر شهرين 3 شهور 6 شهور غتبغي داكشي دغيا تفرقع. النتيجة اصلا كما كنت كنقول كتبدا من 3 شهور 4 شهور الفوق الا مشيتي جدي بداكشي اللي خاصك تمشي عليه. ال cardio ديالك ديما تيكون، راه درت بزاف ديال الفيديو تقدروا ترجعوا تشوفوهم. الراحة ديالك حتى هي كتلعب دور مهم، حيت الجسم ديالك تما فين تيبني راسو، فين تيدير récupération في وقت الراحة ديالك. يعني خاصك تجمع بزاف ديال الحوايج هادي باش هاد الرياضة مزيان تتعلمك ال discipline، تتعلمك تضبط وتجمع بزاف ديال الحوايج باش تلقى النتيجة في الاخر اللي بغيتي. نتمنى ال message يكون واضح. تريني، لقيتي تمشي لل salle سير، ما كانش حداك salle، ما كانوش عندك فلوس وما المهم حاول ما تلقاش السبه، تريني في داركم، تريني في الغابه، تريني فين ما كنتي. الناس دابا راه تبارك الله راه الناس تيجيو للغابه تيترينيو، تريني فين ما كان. المهم وتبني صحتك دقه دقه وصبر، ديما دير في بالك دقه دقه غتوصل لك الشيء اللي بغيتي. ما يمكنش توصل ليه دقه واحده، حيت الا بغيتي توصل ليه دقه واحدة غتخليه دقه واحده. نتمنى ال message يكون واضح باش نطول عليكم الفيديو. الدعم ديالكم like، share، subscribe. اللي عنده شي سؤال مرحبا في commentaire ولا في الخاص، ما كاين حتى شي اشكال. هذا هو الهدف اللي علاش كندير انا هادشي هذا كامل. وتهلاو في راسكم، وديما ديما ديما ديروا الحاجة على قبل راسكم نتوما. تهلاو.